تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. समंदर को किनारा मुबारक, चांद को सितारा मुबारक, गुलाब को खुशबू मुबारक और दिल को दिलदार मुबारक, और आप सभी को ईद मुबारक। الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره. الله أكبر الله أكبر، لا